والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ونحن في كتاب مقدمة في صحيح إيمان المسلمين، والعلماء إما جعلوها أو أدرجوها تحت صحيح مسلم، وإما أخلصوها فجعلوها كتابا معينا بذاته، يعني مقدمة صحيح مسلم كتاب بعينه، وصحيح إمام مسلم كتاب بعينه. ولكن كما ترون أنه تم إدراجه تحت صحيح إمام مسلم. وهل المسلم كتب المقدمة بعدما قضى أو انتهى من تأليفه للصحيح أو قبل ذلك؟ والذي يظهر أنه ألف المقدمة قبل أن يؤلف كتابه الصحيح. ومسلم والإمام مسلم رحمه الله تبارك وتعالى هو جعل لكتابه هذا الصحيح برنامجا، وهذا البرنامج أشار إليه مسلم في هذه المقدمة بالبيان الشافي، وجعلها على 3 أقسام: كيف تأخذ الحديث، على من تأخذ الحديث، وعلى من تأخذ. وتحدث إمامنا مسلم في هذا كثيرا، ونحن نبدأ إن شاء الله سبحانه وتعالى بهذا. وهو بدأ بسم الله الرحمن الرحيم، وهي موجودة وتجد في بعض النسخ بغيرها، وهي موجودة في الحقيقة، لأن البسملة موجودة في مقدمة، قالوا مقدمة لكن هي مقدمة. وكل ما قاله مسلم في هذه المقدمة وإن أردت ذكره تقول قاله مسلم في مقدمته، ولا تقول أخرجه مسلم وتسكت، لا، تقول أخرجه مسلم أو رواه مسلم إذا كان في الصحيح. إذا كان في المقدمة تقول أخرجه مسلم في مقدمة، يعني بالتقييد بالقيد. إذا كان في الصحيح من غير قيد، كما البخاري إذا أخرج الحديث في غير الصحيح لا تقول أخرجه البخاري وتسكت، لازم تقول أخرجه البخاري في الأدب المفرد، تقول أخرجه في الأدب المفرد. الحمد لله رب العالمين. هل الحمد لله رب العالمين جملة اسمية ولا جملة فعلية؟ اسمية. تمام. الأفضل أن تقول الحمد لله بجملة اسمية، أو الأفضل أن تأتي بالحمدلله في جملة فعلية لتقول نحمدك اللهم، أيهما أحسن؟ الاسمية. لماذا؟ فيه الاستمرار. نعم. والفعلية لا يوجد فيه استمرار. إذا كان فعل مضارع نحمدك اللهم، نحمدك ربنا، فيه التحدث. كلامك صح شيخ جميل. يعني كأنك تقول الجملة الاسمية أقوى من الجملة الفعلية، لأن الجملة الفعلية فيها الحدث وفيها التجدد. أيوة. أما في الجملة الاسمية لا تشير إلى حدث حدث، ولا إلى استمرار يستمر في زمن ويقف في زمن، وإنما هناك استمرار للأبد. فهمنا؟ ولذلك الذي يقول الحمد لله أحسن ممن يقول نحمدك اللهم، لأن هذا لا تنقطع. ثم قولك نحمدك اللهم كأنك تشير إلى حدث حدث ثم حمدت الله لأجله، لكن الحمد لله هو لا يشير إلى حدث، وإن كان أنت قلته لحدث ولكن لا يشير إلى حدث. مثلا الحمد لله رب العالمين،
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعله عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله كذا كذا كذا. الحمد لله الذي في الكهف ليس هو الحمد لله الذي في الفاتحة، أليس هو كذلك؟ هو الحمد لله في الفاتحة. لماذا؟ لأنه رب العالمين. الحمد لله لأنه الرحمن الرحيم. الحمد لله لأنه مالك يوم الدين. الحمد لله في الفاطر. لماذا؟ لأنه فاطر السماوات والأرض. الحمد لله لأنه جعل الظلمات والنور. الحمد لله في الكهف. لماذا؟ لأنه أنزل على عبده الكتاب. الحمد لله لأنه لم يجعله عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه، وهكذا. وهنا كذلك الحمد لله. لماذا؟ لأنه وفقه أن ألف لنا هذا الكتاب. مفهوم ولا لا؟ مفهوم. والعاقبة للمتقين. وصلى الله على محمد. وقال وصلى الله على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فإنك يرحمك الله بتوفيق أو بتوفيق خالقك. فمسلم يخاطب من؟ فإنك من يخاطبه مسلم هنا؟ القارئ. التلامذة. القارئ لا. أو تلميذه الذي كتب له هذا الكتاب. من؟ أظن ذكرناه قبل قليل. نعم ذكرت الصبح. أيوه. هو من؟ أبو إسحاق. أيوه. أبو إسحاق هو إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه، وهو راوي صحيح مسلم. فإنك مسلم يقول فإنك. أما بعد فيأتي بعد أما بعد هل يجوز تقول أما بعد بغير إنك؟ أما بعد إنك يرحمك الله. أما بعد وإنك يرحمك الله، هل هذا ممكن؟ لا يجوز. يأتي بعد أما بعد نحويا، أليس كذلك؟ فابن مالك ذكرها في الألفية: اسمية طلبية وبجامد وبما ولن وبقد وبالتسويف. وبقد وبالتسويف هذا في الألفية ابن مالك. لازم هذه المواقع السبع تأتي فاء مباشرة. أما بعد فاء اسمية طلبية وبجامد وبلن وبقد وبالتسويف. كل هذه المواقع تبدأ بفاء. يرحمك الله بتوفيق خالقك. ذكرت أنك هممت بالفحص عن تعرف جملة الأخبار المعصورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في سنن الدين وأحكامه، وما كان منها في الثواب والعقاب والترغيب والترهيب. هذا هو جامع لما ينسب إليه صلى الله عليه وسلم. هناك أحاديثه في الأحكام وأحاديثه صلى الله عليه وسلم في الترغيب والترهيب، وهناك أحاديثه صلى الله عليه وسلم في الأخلاق، وأحاديثه صلى الله عليه وسلم في التاريخ والسيرة والمعجزات والدلائل، وأحاديثه صلى الله عليه وسلم في بيان الثواب والعقاب، وأحاديثه صلى الله عليه وسلم في العقائد. كلام مفهوم. وأكثرها في الشمائل، في الأخلاق، يعني أكثر أحاديث في ماذا؟ في الشمائل. الأحاديث الثابتة في الأحكام عددها 4000 حديث. كم؟ 4000 حديث في الأحكام، وكلها موجودة في سنن أبي داود. والغزالي رحمه الله تبارك وتعالى يقول: فسنن أبي داود تكفي المجتهد. يعني أن المجتهد لو لم يقرأ أي كتاب في الحديث إلا سنن أبي داود لكفاه. هذا الكلام نعم. وأما الأحاديث التي أسر عنه صلى الله عليه وسلم في الأخلاق فعددها 50,000 حديث مع التكرار.
وما كثرة طرقها كم؟ 50,000 كلها في الأخلاق. فلذلك قال صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. بعثت لأتمم أي أرسلت إليكم لأن أعلمكم الأخلاق. فلذلك كان 50,000 حديث في الأخلاق سبحان الله، و4,000 في الأحكام، وآيات الأحكام في القرآن 500 آية فقط. والأحاديث الأحكام 4,000 أحاديث. والمسائل الفقهية كثيرة جدا، فهي كم؟ 1,200,000 مسألة. كم عدد المسائل الفقهية؟ 1,000,000. كثير جدا ولا ليس كثيرا؟ كثير. الفقهاء يتعبون كثيرا. 1,200,000 مسألة. الصلاة من الله أكبر إلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، 13,000 مسألة. الصلاة فقط لها كم مسألة؟ 13,000 مسألة. لذلك قال القرطبي يقول إن الصلاة خطرها عظيم وبابها قص بها علوم، ذكر ذا محمد بن عربي خزانة العلم وقطب المغرب. إن الصلاة خطرها عظيم وبابها قص بها علوم. بابها قص بها علوم، يعني الصلاة هي علم بنفسه، الوضوء علم بنفسه، الحج علم بنفسه، وهكذا إلى آخره. إن الصلاة خطرها عظيم وبابها خص بها علوم، ذكر ذا محمد بن عربي خزانة العلم وقطب المغرب. وغير ذلك من صنوف الأشياء بالأسانيد التي بها نقلت، لأن كل كلامه صلى الله عليه وسلم نقل إلينا بالأسانيد. ومن هنا أريدكم أن تكتبوا 3 أشياء، هذا أحد مهم جدا. هذا الدين، أدلة الدين وثوابت هذا الدين، وهو يرتكز على 3 أشياء: النقل والفهم والأمل. نكرر ثاني مرة: أدلة هذا الدين وثوابته ترتكز على كم؟ على 3 أشياء: النقل، الفهم، الأمل. والنقل يقوم به المحدثون، وقد نقلوا إلينا كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم. وبعدما نقلوا يذهب الفقهاء ويقرؤون ما نقلوا ويفهمونه ثم يحكمون. وبعدما يحكم الفقهاء يأتي التصوف، علماء الصوفية، ويعلمك كيف تعمل. فمعنى أنت كمسلم تحتاج إلى كم من العلماء؟ 3: شيخ الحديث الذي ينقل، وشيخ الفقه الذي يفهم، وشيخ التربية الذي يربيك ويجعلك أن تعمل بهذا صحيح. مفهوم ولا لا؟ مفهوم. تحتاج إلى كم شيخ؟ 3. من ومن؟ شيخ الحديث. لماذا شيخ الحديث؟ لأنه هو الذي ينقل. ثم شيخ لأنه هو الذي يفهم ما نقله المحدث. ثم شيخ الثالث شيخ التربية الذي يربيك ويعلمك كيف تعمل. نعم. فإذا حصلت على شيخ وفقدت شيخين فطريقك إلى الجنة بعيد. فطريقك إلى الجنة، فإذا حصلت على شيخين وفقدت شيخا واحد فطريقك إلى الجنة بعيدة كذلك. فلا بد أن تحصل على كم شيخ؟ 3. هذا لا بد منه، لأن الكلام مفهوم إن شاء الله. فهنا لذلك مسألة بالأسانيد التي بها نقلت، هو مسلم من المحدثين. فلذلك المحدث ينقل ولكن لا يجبرنا العمل بما نقل. الذي يجبرنا بالعمل به هو الفقيه. لذلك المحدث
هو كالصيدلي. الصيدلي، تعرفون الصيدلي؟ نعم بلغة نعم. أيوة، وبالأردي هو طبيب. الصيدلي فنساري. فنساري. تعرفون فنساري الذي يبيع الدواء؟ أيوة. هذا هو المحدث. الفقيه هو الطبيب، لأنه هو الذي يبحث ويفحص، هو الطبيب. وهكذا. وتداولها أهل العلم فيما بينهم. وقال مسلم: فأردت أرشدك الله، أي فأردت أنت يا أبا إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه، أردت أرشدك الله. هذا دعاء له، لأنه هو الذي بسببه جاء هذا الخير إلينا، لولاه ممكن لما ألف مسلم شيء. ولذلك أرشدك الله، أي أرشدك الله إلى هذا الخير، أن توقف على جملتها، أي أردت أن تقف على جملة ما ذكرنا، مؤلفة مهساة، أي مؤلفة مجموعة داكنة شاملة في مكان واحد، مهسات أي متابعات مصورة بصورة واضحة في مكان واحد. وسألتني من؟ وسألتني من؟ المعني به من؟ هو مسلم يقول وسألتني. من الذي سأله؟ تلميذه. سفيان، لكن ليس هو سفيان، نكرر. اسمه أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه. نكرر مرة. نعم. اسمه أبو إسحاق، قولوا أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه، راوي صحيح مسلم، وتلميذه أيوة. اسمه ثاني، اسمه من؟ أبو إسحاق من؟ بسرعة. أبو إسحاق، أيوة هذا الآن عرفناه ولا لسه؟ نعم عرفناه. وسألتني أن ألخصها لك في التعليف بلا تكرار يكثر. هنا بلا تكرار ولا بلا تكرار؟ بلا تكرار. هل ممكن أقول بلا تكرار؟ كيف؟ تكرار أيهما أصح؟ إننا معروف هو تفعال. تكرار، تفعال، تكرار، هذا الافتعال. تكرار أيهما أصح؟ لا تخافوا قولوا. تكرار هذا هو أصح، لا يجوز أن تقول تكرار إلا فيما جاء في القرآن استثناء، ولما توجه تلقاء ولم يقل تلقاء. غير ذلك لا تقول تي في التفعال، تقول تكرار، تسيار، تعجاج، هكذا، إلا في ما جاء في القرآن استثناء. ولما توجه لماذا لم يقل تلقاء؟ لأنه هو جاء هكذا. هل نقول هو حمل عسى التسيار ولا عسى التسيار؟ تسيار، لا تقول تسيار. تكرار لا تقول تكرار. بلا تكرار يكثر، معناه فيه تكرار لكن لا يكثر. فإن ذلك زعمت أي قلت مما يشغلك أما له قصدت من التفهم فيها والاستنباط منها. بعد النقل والآن مسلم يتحدث عن الفهم وعن الاستنباط. فهمتم؟
لأن أول شيء النقل ثم يأتي بعده الفهم. وللذي سألت أكرمك الله، هذا عدب من إمام مسلم يقول لتلميذه أرشدك الله، وفقك الله، رحمك الله، أكرمك الله، حين رجعت إلى تدبره وما تؤول به الحال إن شاء الله عاقبة محمودة، والحمد لله قد وفق الله مسلما بأن وصل عمله إلى كل مكان في هذه البقعة من الأرض، ومنفعة موجودة. وظننت حين سألتني تجشم ذلك، أي أن الأمر كأنه فيه صعوبة وفيه فيه ضيق. تجشم العرب تقول تجشم مشقة السفر. تجشم أي أتعاب السفر. أن لو أذن لي عليه وقضي لي تمامه كان أول من يصيبه نفع ذلك إياي خاصة. أي مسلم يقول والله زمان لما سألتني أن أكتب لك هذا هممت أن الأمر صعب وهكذا، لكن في الأخير فكرت أنني لو فعلت هذا الذي طلبت مني النفع يعود إلي أنا أولا. والآن أنتم لا تعرفون أبا إسحاق سفيان الفقيه لكن تعرفون مسلم، ولا كيف؟ لكن الذي بأجله كتب مسلم هذا هو سفيان الفقيه، لذلك هو مسلم قال لك هذا. قال والله أنا في أول الأمر حين سألتني تجشم ذلك أن لو أزم لي عليه، أي لو فتح الله عليه بكتابة الكتاب الذي طلبته وقضي لي تمامه وفتح الله علي أن كملت الكتاب كان أول من يصيبه نفع ذلك إياي خاصة قبل غيري من الناس، أي قبل غيره من الناس. والآن أنتم لا تعرفون أبا إسحاق ولا عرفتموه. عرفناه. الآن عرفناه، أليس أمر كذلك؟ عرفنا هناك رجل اسمه أبو إسحاق إبراهيم بن محمد بن سفيان الفقيه، هذا الذي لأجله عرفنا صحيح مسلم. فمسلم يقول والله النفع يعود لي أنا أولا لأسباب كثيرة يطول بذكرها الوصف، إلا أن جملة ذلك أن ضبط القليل من هذا الشأن وإتقانه، هذا يقول أن ضبط القليل من هذا الشأن، ولا ماذا نقول؟ نقول شاني ونقول شعني بالحمزة، شاني أيهما أحسح؟ بالحمزة، لكن الجميل بحذف الحمزة تقول ماذا؟ شان. أيوة شان، أن ضبط القليل من هذا الشان وإتقان. ليه؟ لأن العرب والعربية والنحو يقول كل محموز يجوز تسهيله وليس كل مسهل يجوز حمزة. اكتبوا هذه القاعدة، هذه قاعدة نحوية. سماء بحمزة ممكن تقول سماء، أليس أمر كذلك؟ سماء أليس في حمزة؟ نعم. ممكن تحذف الحمزة تقول ماذا؟ سما. تقول سما كما هو عندنا في الأردية. أيوة. شأن تقول شان. نعم. فهمنا؟ نعم. شاء قال لا هذا في الفعل لا يجوز. نعم. لذلك كل محموز يجوز تسهيله وليس كل مسهل يجوز حمزه. أيسر على المرء من معالجة الكثير منه ولا سيما عند من لا تمييز عنده من الأوامر إلا بأن يوقفه على التمييز غيره، أي أن الأحاديث الآن تجدها كثيرة موجودة مختلطة، الضعيف والصحيح والغريب والمنكر وكذا، فهذا بالنسبة للعامي لا يميز ولا يفرق. لكن العالم هو إذا قرأ الكتب يعرف الصحيح ويعرف الضعيف، ولذلك مسلم قال والله لأجل ذلك أنا أرى أن من الأسباب التي تجبرني أن أؤلف هذا الكتاب من أن أكتب كتابا وهو خال عن كل ما لم يصح عنه صلى الله عليه وسلم.
فإذا كان الأمر في هذا كما وصفنا فالقصد منه إلى الصحيح القليل، أي نكتب لك الكتاب وهو يضمن ويجمع لك أحاديث صحيحة حتى ولو كانت هي قليلة، أولى بهم من ازدياد السقيم. السقيم هو الحديث الضعيف، وإنما يرجى بعض المنفعة في الاستكثار من هذا الشان وجمع المكررات منه لخاصة من الناس أي العلماء ممن رزق فيه بعد التيقظ والمعرفة بأسبابه وعلله، فذلك إن شاء الله يهجم جيد، اثنين مع بعض، بما أوتي من ذلك على الفائدة في الاستكثار من جمعه. فأما أوام الناس الذين هم في خلاف معاني الخاص، يعني أوام الناس الذين هم لا يفهمون، يعني هم ليسوا بعلماء ولا حتى هم، بس هم من الطلاب لكن ما متقنين، وهكذا من أهل التيقظ، أي هم خلافا على خلاف أهل التيقظ أي العلماء والمعرفة، فلا معنى لهم في طلب الكثير، أي هم لا يحتاجون إلى كثير من العلم ولا كثير إلى الكلام، إنما القليل البسيط يكفيهم. وقد عجزوا عن معرفة القليل، فهم العوام عجزوا عن معرفة القليل، وعجزهم عن معرفة الكثير أولى، أليس أمر كذلك؟ نعم. من عجز عن فهم القليل فمعرفته عن الكثير أعجز، هو عجز عن فهم القليل فيكون أعجز من فهم الكثير. نعم. أليس أمر كذلك؟ من باب أولى. نعم. ثم إن شاء الله مبتدئون في تخريج ما سألت وتأليفه، أي سنخرج لك هذا ونؤلف لك على شريطة سوف أذكرها لك، ومسلم يجعل شروط، وهذا مهم لا بد أن تعرف شروطه، وهو إنا نعمد. مسلم قال لك إن، أي أنا كمسلم، ولكن هنا قال إن ولم يقل أنا، إن، وإن كان في النسخة أنا وليس إن. أنا أعمد إلى جملة، وهنا إنا نعمد إلى جملة ما أسند من الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنقسمها على 3 أقسام و3 طبقات من الناس. الأحاديث نجعلها على 3 أقسام، ثم السند نجعله على 3 طبقات. الرواة الذي يروي مسلم عنه ويأخذ بأحاديثهم، مسلم سيقسمهم إلى 3 أقسام على غير تكرار، إلا أن يأتي موضع لا يستغنى فيه عن ترداد حديث فيه زيادة معنى. شفت؟ أن ترداد ولا يقول أن ترداد، قال أن ترداد، تكرار، تفعال. أن ترداد حديث فيه، أي مسلم يقول لك أنا لا أكرر لك حديث، أنا أذكر لك لكن لا أكرر، اللهم إلا إذا كان في التكرار هناك زيادة معنى، كما كان هنالك في جامع الأصول الذي تحدثت فيه. إذا كان هناك زيادة معنى أنا آتي لك بالمكرر. أو إسناد يقع إلى جنب إسناد لإلة تكون هناك. والله العظيم أنا أحلف بالله هذه الكلمة قالها مسلم، شوف مسلم قال ما أكرر. أو إسناد يقع إلى جنب إسناد لإلة تكون هناك. الله أكبر، لله احفظوا هذا الكلام، احفظوا، اجعلوا علامة هنا. نعم. اجعلوا علامة، اجعلوا علامة. جعلتم علامة؟ نعم. ما معنى اجعلوا علامة باللغة الأردية؟ علامة लगाएं، علامة लगाए، निशान लगाएं. اجعلوا علامة هنا. بس ركزوا. أو إسناد يقع إلى جنب إسناد، وقع على جنب إسناد لإلة تكون هناك. معناه مسلم يروي لك حديثا في صحيحه ويسرد لك السند
ثم يأتي لك بحديث آخر هو نفس الحديث، لكن أراد أن يقول لك الحديث الأول هذا فيه إلا في سنده، ثم يأتي لك بما لم يكن هناك إلا في إسناد آخر، في إسناد الأخير. فأنا قبل أيام ضربت لكم مثال بحديث جابر، حديث رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة فدخل البيت فقضى حاجته من زوجته فرأى امرأة. فهمتم هذا؟ أنا لا أقول أن أكرره كثيرا. فهذا الحديث ابحثوه لنا، اذهبوا اليوم. لله في واحد يقولها بالأردية عشان كل واحد يعرف. نريد أن تأتي لنا بهذا الحديث غدا إن شاء الله. ممكن؟ حديث جابر ستكتبونه غدا؟ ائتوا به غدا إن شاء الله. لا يقول لهم بلغة حتى يفهموا. حديث جابر رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة. هذا الحديث نريده غدا إن شاء الله. ممكن؟ وتجد مسلم رواه 3 مرات، مرة أولى، مرة ثانية، مرة ثالثة، لكن في المرة الأخيرة اللفظ يختلف اللفظ الأول والثاني. فهمتم؟ لماذا فعل مسلم هذا وتأتي وتكتب هذا؟ أو إسناد يقع إلى جنب إسناد لعلة تكون هناك. هذا هو المعنى. فهمنا ولا لسه؟ لله ائتوا لنا غدا بحديث جابر، اكتبوه في الورقة وتكتب هذا الكلام. أو إسناد يقع إلى جنب إسناد لعلة تكون هناك. لأن المعنى الزائد في الحديث المحتاج إليه يقوم مقام حديث تام. الله الله الله، هذا مسلم، سبحان الله، هذا مسلم، هذا مسلم. أكرر. أو إسناد يقوي إلى جنب إسناد لعلة تكون هناك، لأن المعنى الزائد في الحديث المحتاج إليه يقوم مقام حديث تام. الله أكبر. كثير من الناس يقرؤون مسلم وهم لا يفهمون هذا الكلام، فيفسرون كلام غلط. الذين أنكروا حديث جابر هم يظنون أن مسلم يأخذ بقول أن رسول الله رأى امرأة فحصل شيء في قلب، فوقع شيء. هذا ما ممكن يقع في قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو محفوظ من الله سبحانه وتعالى. فدخل بيته فلقي السوداء، وفي الرواية سيدة صفية، وهي سبحان الله. عشان كده أنا لا أريد أن أقول، أنا أريدكم أن تبحثوا لتروا بعينكم هكذا، ثم نراجع هذا الحديث مع بعض، ثم نقول لماذا جاء به مسلم. لأن مسلم قال لك هذا في المقدمة. فلا بد من إعادة الحديث الذي فيه ما وصفنا من الزيادة، أو أن يفصل ذلك المعنى من جملة الحديث على اختصاره إذا أمكن، ولكن تفسيره ربما عصر من جملته، فإعادته بهيئته إذا ضاق ذلك أسلم. ولذلك يكرر أحيانا ويأتي لك بالواضح. فلذلك مسلم إذا كرر لك الحديث ومرة كرره ومرة كرره، فاختيار المسلم هو الحديث الأخير، ليس الحديث الأول ولا الثاني ولا لا، ما كتبه في الأخير هو اختياره. فأما ما وجدنا بدا من إعادته بجملته من غير حاجة منا إليه فلا نتولى فعله إن شاء الله تعالى. نقف هنا إن شاء الله. ونقوم. أما بعد فإنك يرحمك الله بالتوفيق عليك ذكرت أنك عممت بالفاس، وهذا الذي تكرر هنا كذلك النسخة الأولى، هذا فيه تكرار من نفس النسخة هنا. خاموش भी बैठे ننتهي خلال دقيقتين 5 دقائق. نعم ممكن يسألون. نعم. فنبدأ في مكان كما فنبدأ من هنا إن شاء الله. نعم. أما الاسم الأول أيوة هذا كلام زيادة. أيوة نسخة زيادة شطبه لكن ليس هكذا. أيوة لأن فيه أي تكرار من الطبعة.